يا جيت، أنت وأوكار رح تاخذوا الجهة الشمالية. وماي، ما في داعي خبرك، أنت بتعرفي شو لازم تعملي، الأسلحة، الهاون، الصواريخ، بتنزليهم كلياتهم، المفروض نكون خلصانين منهم قبل الليل، مفهوم كلامي؟ حاضر سيدي النقيب. كوران، خليك قريب من أوماي. حاضر سيدي. إرجان. تيمور، بتغطوا الجهة الشرقية أنتو. حاضر سيدي النقيب. يشار، أنت رح تضل معي. حاضر سيدي النقيب. وهلا اسمعوني منيح، أجهزة التواصل اللاسلكية اللي بأيدينا ما عم تشتغل، ولهيك فبروتوكول التواصل تبعنا هو إنه نكون قراب من بعض لحتى ننتبه على وضع كل واحد. شو الشيء الممنوع؟ الممنوع إنه نخسر الذخيرة. بكل رصاصة لازم نقتل واحد منهم، وخلوا معنوياتكم عالية، رصاصة بزلمة. عم تفهموا كلامي؟ حاضر سيدي النقيب. على بركة الله، خلونا نعطيهم درس مرتب. مجموعة أوغوز باتجاه المواقع المحددة، انتشروا فوراً. يشار. معك سيدي. يلا. هربوا، ايه هربوا. خلينا نشوف كيف رح تقاتلوا كل هالرجال. انتوا عم تستخفوا بالامير تبعكم. فيصل اسمعني، خلي رجالي يحاوطوا القرية، ما بدي حدا يطلع عايش منها، لا قطط ولا كلاب، خليهم محبوسين. ما بدي حدا يطلع من هنيك، مفهوم؟ مفهوم ابو الهاشم. قطعوا تواصلهم مع العالم، ولا لأدفنكن هون. أخذت موقعي. يلا تعالوا لعندي لشوف، تعالوا لعندي. لازم نستنى. نستنى. Okay. يشار. يشار، إذا جاهز خلينا نقول بسم الله. خلينا نبلش سيدي. أوغوز انتبه، عندما تكون جاهز نار. الله يكون معنا سيدي النقيب. سيدي هدول جايين. يلا بسم الله، قربوا لعندي لشوف، يلا قربوا. في 3 رجال على اليسار، شفتون؟ حلال عليك يا أوماي، والله شو ما عملوا ما رح يطلع لهم معنا طول ما أنت موجودة. إيه مزبوط، قلل حكي وركز قدامك، خلي عيونك عليهم. هذا اعتبره أمر منك؟ إيه هيك شي. يا جيت طمني عنك. أوماي اسحبيه لتحت، خلصي منه. ما عم شوف، لازم أغير مكان. كوران انت منيح؟ بدك مساعدة؟ انت منيح؟ طمني. ايه انا منيح. وماي اذا وضعه سيء خذوا على الضيعة فورا. وينك انت؟ وينك؟ وينك؟ لقيتك يا كلب. يا عيني عليك يا أوماي، خليكي هيك ولا صار شغلي أنا. شكرا سيدي النقيب. على اليمين تيمور، شفته خبى. والله في كتير منهم، في تجمع كتير كبير. استنى، سيدي سيدي. يشار، دير لي بالك من النار حوالين إرجان. حاضر سيدي النقيب. خذ وانت خذ كمان. استنى، واحد اثنين ثلاثة. تيمور على يمينك. ممتاز يا يشار، يلا خلونا نرجع على الشغل. سيدي النقيب، حوالي 10 إرهابيين جايين من جهة الجنوب. علم يا غالي، لا تخسر ذخيرة عليهم، رصاصة واحدة بكل راس. أنا مستحيل ضيع الرصاص يا سيدي. وحش يا يشار، بس بدنا أفعال مو حكي. قلل الحكي واشتغل أكثر. يلا يلا. أوكان، انتبه على جهة جنوب غرب. يلا تحرك، رح أغطيك أنا. حاضر سيدي. برافو عليك يا بطل، برافو. عم تلعب معي ما هيك؟ مع السلامة. سيدي هدول لسه عم يجوا لعنا. استنى أنا جاي. أنت منيح؟ أنا منيح سيدي. انتبه، غطيني. جاهز.